السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو اللي كيهم دوزيام اني اي تخوازيام اني ديال لا ترانسلاسيون. كملنا لي فيكتور الدرس ديالهم، غنديرو لا ترانسلاسيون. لا ترانسلاسيون هي درتوها في البريمير، نورمالمون نسبقوها على لي فيكتور ماشي مشكل، ولكن حنا خليناها متاخره. لا ترانسلاسيون من العربيه ازاحه. واحد الحاجه عندي هذا غندير ليه الازاحه، غتحول واحد ستيلو، غتحولو تحركو تجرو ازاحه. ولكن هذاك الجران، هاد الستيلو مثلا كاين هنايا، غنجرو لهنا هكا حولتو، ولكن ماشي اون ترانسلاسيون. لا ترانسلاسيون خصني نحافظ على ديك لا ديريكسيون، داك لو سونس وديك لا ديستونس، يعني خصني نحولو بالتوازي، يبقى متوازي مع الاصل ديالو، بحال شارع مع شارع، بحال لو توروج طريق مع طريق يبقاو ديما اون باراليل. باش نوضح لكم مزيان غناخد دو بوين، غناخد واحد لو بوين هنايا ا، غناخد واحد لو بوين هنايا اي، غنحول je transforme, je fais une translation de A vers un autre point B. اشنو درت؟ حولت A ل B. هاد الازاحه هادي يعني غنحول A ل B، ولكن ماشي بداك المنطق اللي كتعرفوا نتوما ان A غتمشي غتولي هي غتبقى B. بحال الا مشيتي من هنا هكا انت لهنايا، يعني كيفاش تحول A ل B؟ بغينا ليماج، لان شنو هي الترانسلاسيون؟ هي حتى هي من دوك التحويلات ديال دوك لي ترانسفورماسيون اللي قرينا لا سيميتري سونترال، ليماج دان بوين باغ اون سيميتري سونترال في بروميير اني، قرينا لا سيميتري اكسيال في هذا العام هذا ديال دوزيام اني، يعني اون ايماج دان بوين باغ اون سيميتري اكسيال. دابا غنقراو ليماج دان بوين باغ اون ترانسلاسيون، يعني حتى هي بحال هادو، ولكن عندها لي ريغل ديالها. ليماج دو اي فين غتكون ليماج دو اي ماشي بحال السيميتري سونترال بارابور ا غتجي هنايا ولا اكسيال غتجي هنا. دونك كيما مشى ا ل بي كي ترانسفورم ا ل بي، انت كنتي هنا وصاحبك واقف هنايا، كيما صاحبك مشى لهنايا انت غتمشي وتمشي معاه في النفس، تحتار معاه دوك لي كاركتيرستيك، تحترم لا ديريكسيون، ماشي هو مشى هاك انت غتمشي هاك، ما احترمتيش لو سونس، مشى هاك وما تمشيش انت هاك باش تلاقى معاه ولا تمشي تنزل لتحت، خصك تمشي معاه في التوازي. اذا شنو غادي ندير؟ غندير بحال غندير عاوتاني ان باراليلوغرام. دونك الا شفتو راه كنذكروا بزاف الباراليلوغرام، يعني حتى لي بروبريتي ديال الباراليلوغرام خصكم تكونوا عارفينهم. ها نتوما دونك كيما مشى صاحبك لهنايا حتى انت مشيتي معاه في لا ميم ديريكسيون. مشى هو في شارع، انت مشيتي في شارع اخر، ولكن بقيتي في التوازي ديالو، بحال تسابقتو نتا وياه، مشيتي في التوازي ديالو واحترمتي حتى لو سونس، هو مشى هاك حتى انت مشيتي هاك، وديك المسافه اللي ضرب هي اللي ضرب، ديك لا ديستونس ا بي اي لا ديستونس اي غنسميوها مثلا اي بريم، هذيك النقطه الوصول ديالك هي اي بريم. اذا هذه الا بغيت نقراها رياضيا كنقولوا بلي اي بريم l'image de I par la translation qui transforme A en B. I prime صورة I بالإزاحة التي تحول A إلى B بالنسبة للناس ديال العربية. هادي كا يقدر مثلا تكونوا في نفس الشارع، ياك يكون مثلا غناخد هنايا ناخد هنايا لو بوين A وناخد هنايا لو بوين B وغندير لا droite droite هكا ونطول وغنحطوك انت مثلا في البوين اي هنا، غنحطوك هنايا لو بوين، وقلنا لك بلي راه غتمشي ها صاحبك، ها انت كيفاش مشى صاحبك. دونك لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم ا اون بي، يعني مشى لبي، غتمشي معاه حتى انت. ولكن هاد المره اشنا هو الفرق بين هنا وهنا؟ كنتو في شارعين مختلفين، دابا في نفس الشارع كيما مشى سير نتايا، كنتي فايت ونتايا غتولي تفوتو. دونك مشى هو لبي حتى انت غتمشي، ولكن ما تنساش
خصك تضرب لا ميم ديستونس اللي ضرب هو من ا ل بي. دونك كي ترانسفورم ا بي غتجي تعبر هنايا، يعني غتمشي نتا لهنايا، هنا فين غادي تكون اي بريم. ها هي اي بريم. وكنقراو عاوتاني بحال كيما قرينا هنا بلي اي بريم l'image de A par la translation qui transforme A en B. إذا في لا ديفينيسيون ديال لا ترانسلاسيون اشنو غنديرو؟ دونك كان عندنا اي ان بوين دو بلون et AB un vecteur AB un vecteur اشنو كنقولوا I prime est l'image de I par غتجيكم الجمله شويه صعيبه ولكن مع الوقت غتعودوا عليها par une translation بالإزاحة qui transforme A en B. Qui transforme A en B. يعني في لي دو كا، في هاد لي دو كا هادو هما اللي ممكن يتلاقى معاهم، يقدر يكونوا في لا ميم دغوات ولا يكونوا في دو دغوات باراليل. دونك سينيفي كوا؟ اش كيعني هذا؟ سينيفي كو هذا هو الاهم. دونك ملي قلنا اي بريم قلنا بلي ا بي و اي بريم سون باراليل، قلنا بلي لو سونس من ا ل بي هو من سونس اي بريم، وقلنا بلي لا ديستونس ا بي هي لا ديستونس اي بريم. دونك qu'est-ce qu'on va déduire? On déduit que le vecteur AB égale le vecteur E prime. Donc المتجهة AB كتساوي المتجهة E prime، حيت احترموا الاتجاه، احترموا المنحى، واحترموا المسافة. Le sens, la direction et la distance signifie que AB égale à E prime. وما عندكش الحق تقلب لو سونس. إلا قلتي AB égale à E prime E راه الجواب ديالك غلط. إذا أهم شيء اللي خصكم تاخذوه من هاد لا سيونس هادي انك خصك تعرف ملي تسمع هاد لافراز باللي راه تخرج من هاد لي دو فيكتور، وإلا عندك هاد لي دو فيكتور خصك تقرا بان هادي ليماج دو اي بار لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم ا اون بي. ونقدر نقولوا حتى باللي بي ليماج دو ا بار لا ترانسلاسيون كي ترانسفورم اي اون اي بريم. يقدر يعطيك هادو ويقول لك جبد نتايا بي. ولا غير قلبتي لافراز، الا غير قلنا مثلا هنايا بار ان ترانسلاسيون par une, une translation qui transforme B en A. راه ملي حطيتي لي هنا اي وعطيتيني ا بي وقلتي لي كي ترانسفورم بي ان ا، يعني خصها تجي هاك، يعني اي بريم ما غاديش تكون هنا، غتكون في هاد الجهه هادي، حيت لو سونس خصني نحترمو. ونقدروا حتى ناخذ واحد لا غومارك شنو هي، ملي هاد لي فيكتور ايغون اشنو قرينا في لي فيديو باللي ا بي اي بريم اي غيكون باغيلوغرام، يعني هذا الرباعي هذا غيكون باغيلوغرام. هادو كلهم امور خصنا هادشي كله ندورو في عقلنا مزيان. دونك غندير غومارك دونك اي بريم l'image de I par une translation هنا غنبدا نبدل لي فراز باش ما تلفوش. تقدر مثلا في دي زيكزارسيس ما يكتبش ليك هاد كي ترانسفورم ا اون بي، غيقول لك غير اون ترانسلاسيون دو فيكتور ا بي، يعني راه نفس المعنى دو فيكتور ا بي. يعني غيقول بلا ما يكتب لك ديك كي ترانسفورم ا اون بي كيقول لك دو فيكتور هادي هي لا ترانسلاسيون، يعني فيكتور ا بي. دونك signifie que donc A B et prime E تقراها من هنا ولا قراها من هنا A B et prime E signifie que A B et prime E est un parallélogramme. الكلمة اللي كنسمعوها بزاف parallélogramme زم او. دونك نتمنى
راكم استفدتوا من هذا الفيديو، وحاولوا ديما هذا الفيديو ما غتفهموش الا ما حيت لي فيكتور هنا خصك تفهم دوك لي دو فيديو اللي درنا، وتفهم لو تخوازيام فيديو اللي فيه لي زيكزارسيس لابليكاسيون ديال دوك لي دو فيديو. دونك هذا الفيديو الرابع. نتمنى لكم التوفيق ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.